السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم معايا في قناتكم الوجدي ام وسيم، ومرحبا بكم معايا كذلك في فيديو جديد. اليوم ماشي وصفه، اليوم جولة غادي نديكم معايا. رجعنا من بعد ما مشينا للسعيديه، يعني كنا هنايا في تطوان وعاوتاني مشينا للسعيديه ورجعنا عاود بغينا نكمل الختام ديال العطلة هنايا في مارتيل. المهم نوريكم الدار اللي كرينا appartement. هاد المرة ما كريناش الفيلا لاننا لقينا داك اللي كريناه المرة اللي فاتت لقينا كلشي عامر بزز باش لقينا هادي، ولكن صراحة يعني ال calme والنقا وما تخافوا حتى شي حاجه، كلشي زوين صراحة، لا الفراش نقي، كلشي نقي ومجهزه، يعني اي حاجة تبغيها تلقايها فيها. ها نتوما كتشوفوا معايا، نطلعكم حنايا راه كرينا الفوق. المهم شوفوا المنظر على برا، الجريدة، الطبيعة الخضوريه والهواء النقي، الصراحة داكشي زوين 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 بزاف. تكون يلاه فايقه وتحلي عينيك تلقاي هذا المنظر هذا راه كتفتح لك الشهية. وكاينه في الجهة الاخرى مقابله مع البحر، يعني غير تطلعي تخرجي هكذا للبالكون يبان لك البحر. المهم هانتوما غادي تشوفوا معايا الداخل ديال الدار كيفاش دايرة، يعني كرينا appartement كما قلت لكم. وبالنسبة للدار الاولانية راني وريتها لكم في الفيديو اللي قبل من الفيديو ديال السعيديه. المهم شوفوا هذه هنايا صالون، جوج صالونات دايرين هنايا، كانوا مالين الدار ناعسين وولدي ناعس كتشوفوا. وريت لكم غير النص، ما بغيتش نزيد لقدام. المهم هنايا جوج صالونات مفتوحين على بعضياتهم. هنايا كاينه الكوزينة مجهزة كما قلت لكم، اللي بغيتوه تلقاوها فيها، ماكينة صابون، micro-ondes، ثلاجه، الفران ديال الضو، ال Moulinex، الماكينة القهوه، الماعن، يعني داكشي كامل اللي تحتاجوه تلقاوه هنايا. هاد تشوفوا الشرجم الكوزينة كيطلع على داك السكن. هنايا غادي نوريكم عاوتاني هذه بيت النعاس، فيها جوج النوامس، فيها الماريو حتى هو فين ديروا حوايج ديالكم. يعني كما قلت لكم appartement من داكشي رفع، زوينة ونقيه وكلشي كاين فيها، فراش نقي وفراش موجود على كتشوفوا ديك الكليسه عاوتاني اللي هنايا على البالكون، فيها تخرجوا من هذا الباب هذا ولا تخرجوا من الباب ديال بيت النعاس واحد اخر. المهم انا غادي نسد هاد البالكون هذا لان مخلاو الدراري محلول وحنا غادي نخرجوا كاملين، ضروري ما نبلع داك الشيء، ما نخليش حتى حاجة محلولة. هذا حاشاكم الطواليت والدوش وكل شيء فيه. هذه بيت نعاس وحده اخرى ثانية، فيها حتى هي ناموسيه كبيرة، فيها كتشوفوا داك الباب ديال البالكون لا بغيتو تخرجوا لديك الكليسه اللي شفتو، فيها الماريو حتى هي مجهزة، كلشي موجود. يعني الدار مجهزة، غير تجيبي غير باليزتك وسكني، كثروا غير الفلوس. وهذه هي الكليسه اللي وريت لكم، نتوما كتشوفوا معايا هنايا فطور ديال الصباح ولا هكا العشاء ولا كتكون مبرده القضية زوينة. وهاهي هنايا هذا المنظر هذا عاود الخلاب رائع رائع، كيطلع على البحر، يعني بلاصة نقية و calme، اللي كيدبر على الهدوء، اللي كيدبر على النقاء، اللي كيدبر على شي سكنه ما يخافش. يعني حطي l'auto ديالك ما تخافيش، وليداتك وكل شيء ما تخافيش. يعني باش كتدخلي كاين sécurité في الباب، كتدخلي يعني يكونوا عارفينك، ما يعرفوش شي واحد ممنوع يدخل. داكشي دايرين عليه الباب وكل شيء. ها نتوما تشوفوا البحر هو غير قدامنا، كنطلعوا عليه غير من هنايا من السطح. سكن ولا اروع، واخا كاين الثمن، ولكن صراحة اللي كيقلب على النقا كاين الرخاء، بلايص احياء شعبية، ولكن اللي كيقلب على ال calme في هاد البلاصة هادي. وهنا واحد البلاصة مشينا تعشينا فيها واعرة. صحتكم، صحة وراحة. يلا وسيم. وهنا بعد ما تعشينا وجلسنا ارتاحينا، غاديين مع 3 ديال الليل عاد راجعين للدار. المهم نتوما كتشوفوا معايا واحد الجولة ليلية في الشوارع ديال تطوان و تطوان مضيق وحتى مارسيل، يعني غادي تشوفوا معايا مناظر زوينين بزاف بزاف. مناظر ليليه كيف ما قلت لكم. وهانتوما بقاو معايا باش تشوفوا كل شيء، وما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم، les commentaires ديالكم اللي كيشجعوني بزاف بزاف. كيف ما انا ما كنبخلش عليكم، كنشارك معكم كل شيء، حتى نتوما ما تبخلوش عليا غير بواحد ال like ديالكم و commentaire، ما خسرتوا والو، تديو رحمه الوالدين. وبقاو مع الفيديو حتى الاخر. الزمان كنا لا تتجنى مني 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 ايمان ورد شتيني خسايم ما يصلن ويمان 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 عواو مني خاكل الخوا وخير ضاد تمون للتميلات مني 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 ويمان لا يستني ذم الزمان كنا لا تتجنى مني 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 ايمان ورد شتيني خسايم ما يصلن ويمان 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 عواو مني خاكل الخوا وخير ضاد تمون للتميلات مني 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 ويمان لا يستني ودايم يصلان مني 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 يا ولدي غازر عيون ذم الزمان كنا لا تتجنى مني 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 ايمان ورد شتيني خسايم ما يصلن ويمان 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 عواو مني خاكل الخوا. ايمان ورد شتيني خسايم ما يصلن ايمان ويمان ويمان واولني خاكل بالخوا ورد السمح لكنت شوايد لي غمني مني مني ايمان ولا يستني فزاين يصلان ايمان ويمان ويمان اعوضني غصدر ايمان ولا شتيلي اختلي ذا نفسلي ثمني.